سلام البنات، اليوم جبت لكم جولة من الحميس، جولة تاع ليلة العيد. كانوا خاصين شوية دوزان، قلت علاش لا نصور لكم معايا تشوفوا شوية الاسعار، شوية معن، شوية كيما كاين les congélateurs، les frigos، cuisinière. راني صورتكم مقتطفات، ان شاء الله تعجبكم التحويسه هذه. والبنات جيت نطلع عليكم باش نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك، العقوبة كل عام ان شاء الله على الأمة الإسلامية، وتعيدوا بالصحة والهنا والعقوبة كل عام، وتهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.